السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشوف واحد الفيلا فيها تريبلكس تيران 400 متر والبني تقريبا واحد 200 متر. فيها واحد الفصاله غريبه واحد شويه، مبنيه اون تيراس حيت مبنيه فوق جبل. ملي غنكونوا لداخل غنشرحوها مزيان. هنايا راه لا بلاج، ماشي لا بلاج، البحر. تما راه غيبان لكم راه الطريق الناسيونال اللي غادي يدي من طنجة للقصر. القصر الصغير بيان سور، ماشي البالي. واحد الكارتي نقي بزاف، ترونكيل، فيلا تيتري، المسائل ديالها كامله مضبوطه. حنا دابا كنصوروا من لا فاصاد اللي في الجرده. هنايا كاين واحد الصالون لاصق في لا كويزين، وقبالتهم كاين حمام. هذا صالون بحال صالون سيجور كيدخل منه لا تيراس اللي كنا فيه، وكاين على اليسار ديالي لا كويزين ايكيبي. والفيلا راه كتباع بالاثاث ديالها، الاثاث اللي شفتوه كله كيتباع. الثمن ديالها راه ثمن مناسب، ارخص فيلا في هذا الموقع هذا بدون استثناء. وليطا ديالها راه باقي الصباغ ما كاملاش، واحد 4 شهور باش خرج. الفيلا راه باقا جديده، كتباع، الناس عندهم ظروفهم كيبيعوا فيها، ما كاينلاش ندخلوا في لي ديتاي. هنايا كيف ما تشوفوا في اللور ديالي كاين واحد حمام كبير، هو اللي غيبان لكم فيه الباب. وهنايا كاين واحد سيجور اون فاس ديال الصالون. فيلا تبارك الله راه فيها واحد المناظر رائعه، خصوصا ملي غادي نطلعوا لا تيراس اللي كاين في السويت بارونطال. فيه واحد المنظر على الجبال وعلى البحر، شي حاجه نقيه بزاف. الدخله ديالها راه داخله بالبيطون حتى لباب الدار. ملي غادي نخرجوا لا فاصاد الثانيه اللي فيها لونطري برينسيبال غنوريها لكم، داخله بيطون حتى للباب. هنا راه غيبان لكم الحمام، صال دو بان متيسعه، وكاينين تقريبا شي جوج الفوق. هذه هي الثالثه. فيلا راه غتلاحظوا راه باقا جديده، الماتيريال اللي فيها كامل باقي جديد. البيبان كاملين ديال العود ديتشان، والدروج دايزين بالرخام. لاحظوا معايا دابا انا كنا في التيراس، كنا في الصالون، طلعنا واحد تقريبا شي 8 الدرجات، غادي نلقاو الباب ديال لونطري بقى ورايا ديريكتومون. وعلى اليمين كاينه واحد لا شومبر لي شومبر كاملين دايزين بالبلاكارات ديالهم. الباب ديال لونطري راه غيبان لكم هنا، باب بلاندي هو هذا. حنا غنخرجوا منه واحد شويه. وكاينه هنا كاينه واحد لا شومبر ما غتبان لكم، هي هنا. هادو راه كيمشيو فيلات جملي، وحده لاصقه في اختها، كل وحده عندها 3 فاصاد، والفاصاد الرابعه لاصقه في الفيلا الثانيه. قلنا جات في واحد لومبلاسمون. الا كنتي جاي من طنجة قبل ما توصل للقصر بواحد 4 كيلومتر تقريبا، القصر الصغير. بلاصه لازون كامله دايره بالفيلات. الناس السكان الاصليين هنا راه تبارك الله شي حاجه من اطيب خلق الله. هاد ليطاج تقريبا راه حنا كملناه، فيه غير هاد لا شومبر، ماشي ايطاج، دابا بحال مشى نص بالنص. ملي كنلقاو هاد طبعا الدخله ديال الفيلا هي هادي، البورت برينسيبال باش ندخلو راه هو هذا، تلقاو الجنب ديالو الكراج. الصراحه راه فيها واحد الفصاله خاص بنادم يكون سور بلاص باش يلاه يفهمها. انا راه كنت سور بلاص ومع ذلك ما فهمتهاش مزيان. مع كيكونوا الجبال، وكل فيلا على حسب الارض فين جات. الارض ديال الجبل راه كيمشي المهندس كيمشي مع الجبل اللي فيه الفيلا. غتكونوا لاحظتوها في الفيلا اللي كنا صورنا حدا البالي رويال ديال الرميلات.
هذيك كتمشي تقريبا كل 20 متر كيديروا ايطاج، كيديروا نص ايطاج ولا ايطاج على حسب الطلعه ديال الجبل كيفاش طالعه. كتبقى غير غادي وكتطلع، كتلقى صالون حداه اون فاس ديالو كاين سيجور، كتزيد غير شي شويه كتطلع كتلقى لي شومبر، كتطلع عاوتاني كتلقى واحد الصالون اخر غادي وكتطلع. ما كتطلعش بزاف، كتطلع واحد 6 درجات 8 على حسب الجبل فين غادي. هانتوما هنا باش ما نتلفوش الفصاله، هذاك هو السيجور اللي كنا فيه، هذا هو لا شومبر. غادي نطلعوا هنا واحد 10 درجات تقريبا، وغنلقاو واحد ليطاج. هاد ليطاج فيه 2 بيوت. هانتوما هادو راه هما الدروج اللي كنا طالعين منهم، وكنزيدو غير واحد شويه كنلقاو واحد الدروج هابطين كنلقاو ايطاج تاني. هنايا كاين هاد لا شومبر الاول بحال هكا كيف ما كاين التحتاني ديالو، وكاين هنا واحد لا شومبر الثانيه كتدخل لا تيراس. نكملوا هادي وندوزو للاخرى. هادي راه فوتوكوبي ديال الاولى اللي كانت على لونطري اللي كانت قدام الباب ديال الفصيل، الباب ديال الفيلا ماشي فصيل، حتى هذا ماشي ايموبل. بالبلاكار ديالو لي شومبرا قلنا كاملين بالبلاكارات ديالهم، بلاكارات كيمشيو بلي زيطاجير، كيمشيو فيلا. هادي راه دايرينها الناس للسكنه، ما داروهاش للبيع، دابا كيبيعوها فيها وصافي. هنا راه غيبان لكم كاين واحد المنظر تبارك الله وسط الجبل. هنا راه الشوفه في الربيع راه غتبان لكم كامله خضراء، حتى الارض اراضي كاملين كيتحرثوا، اراضي فلاحيه. وعاوتاني قدام الفيلا من غادي نطلعوا الفوق، قدام الفيلا راه ما كيتبناش، ما غاديش يكون البني قدامها. الجهه اللي كتشوف في البحر ما غاديش يكون فيها البني. ملي غنطلعوا للفوق لا سويت بارونطال غنوريها لكم. هنا راه غيبان لكم واحد البيطون هذاك غادي فوا واحد تقريبا شي 20 متر، ومن بعد كيولي دوبل فوا حتى يتلاقى مع لا غوت برينسيبال، الطريق اللي كدي طنجة قصر الصغير. هذه راه كاين اللي غادي تصلح ليه هاد لا شومبر، كاين اللي غيديرها ديبارا لحتى جات منها واحد الدخله لا تيراس، كاين اللي غيديرها شومبر، اللي غيحتاج شومبر راه غيديرها شومبر. سينو راه صالحه مزيان ديبارا ولا ماشي ديبارا، بيت تخزين ولا بيت شي حاجه بحال هكا. شي راه يبان لكم تبارك الله واحد المنظر. هذيك الجبال اللي كيبان لكم القدام ملي كتكون الشوفه، ملي يكون الجو صافي راه تيبان لكم الجبال ديال اسبانيا. وعلى اليمين راه هذاك هو القصر الصغير، تما راه كاين القصر الصغير، من ورا راه كاين البور ديال طونجيميل. ما غاديش يبان لكم دابا حتىش جا دوره. حنا دابا راه بعاد على القصر تقريبا واحد 4 الكيلومتر. بقاو معايا دابا على اليمين كاين الدروج اللي كنا طالعين منهم، ودابا غنهبطوا من دروج اخرين. كاينه هذا هو لا سويت بارونطال. غادي تلاحظوا راه هذيك الطريف اللي لتحت اللي لاصق على هاد الفيلا اللي كتبنى، هذاك ما غاديش يتبنى، غتبقى هاد لا فيو ان شاء الله كامله بحال هكا، وما غادي يتلصق على هاد الفيلا حتى شي جار من القدام. الفيلا من قدامها ما غادي يجي حتى شي جار. هاد البيت اللي حنا فيه دابا هذا هو البيت الكبير اللي كاين في الفيلا، في واحد ليسباس فين دار واحد الجلسه ولا شي حاجه، وفي واحد المنظر بانورامي تبارك الله على الجبل وعنده تيراسه على البلاج على البحر. بالنسبه للثمن، هذه قلنا فيها 400 متر في التيران، تيتري بنيه 200 متر، وكيطلبوا فيها 245 متر نيغوسيابل بيان سور. هنايا راه كاين الحمام اللي كاين في هاد لا شومبر وحداه الدريسينغ. مني غنكملوا ان شاء الله هاد لا شومبر غندوزو لا شومبر الثانيه، ومني غنساليو هنا راه غندي نهبطوا نديروا واحد الدوره في الفيلا ان شاء الله في الجرده. لي زانفو ان شاء الله تلقاوهم لتحت في الديسكريبسيون، اللي بغى يدير لا فيزيت ولا بغى شي حاجه اكثر راه غادي نخلي لكم النمره. تبارك الله عليكم.